أرسط زينا إمباسي إرترا بأديس أبابا قريتا يقربلو إثيوبيا نجبتي كاسيسا أبا مرجع إثيوبيا 50 مليون مرض سيكساتفو تثبيت تغيرو بريزيدنت ويليام روتو واغانا دادين من كايوسينو تقامتي دبوب سودان هاب تنزانيا زيتيو أبا زوبا هيران صوماليا 26 عدقات آل شباب تقتلهم سلام كبرات تخطاتلتنا نلومي 22 قنبوت عام 2026 استدلوا زينات حيزنا قريبنا لنا نمكتلكم بخبر نعدم إمباسي إرترا بأديس أبابا نقفيته يقربلو أبا أديس أبابا زركب إمباسي إرترا استفلاليو زيغاتات نبرت ختما بزهبو زلو زي معرين زي فتحونا قلقلوتات نقفيته يقربلو خمزلو من جتاتي إرسات حبيروم أتياب كوابي قرجي زركب إمباسي أبا زهبو قلقلوتات نقبالات هقدافن وغن زلو من قدامنت بمهابي سرح كمزلو أتم وهابت ريتو وإيسوم أتيب درجة فتقام قدات وريدو سرح زلو إمباسي نتم كلتا مئتايت كخفلو زخقلو ريقا حيزوم زدليو قلقلوت كرخبو كمزف كدلو زتفلاليو إرتراوين زهبو حبريتا يرد حنتي إرتراويتا دابا أديس أبابا مستقن من باركاب جمران دحر نتم نعاغ مقدامن هيوانن زبط حدقن مللي منت كوهابم قدم حدا عمت كوانتا ملكتا زاقيت تزدلبو حتى كسلطن كم زي كاله أماري رنقليتن حدا بعلمايا كمبيوتر زقنا إرتراوي بيقديو ولا كاكلتا مئتايت انتخفله كابتي إمباسي قبو متحوار كركب بزي مخالو نابو كوانتا بزي حقاو من قديك خيطة تحيزن العلي ورحي أب كتما الجماعة كمستأسر حبيروم إمباسي إرترا بمقلقال زيقاتات تخرت كيرو أب كند السرح أب من قصقاس إرتراوينن أبه كفليتن طريقته كرو جيرو بقدامناتي سرح مهلوات أقام خوين خمزلو مستي إمباسي قربت زلوهم إيرتراوين حبرون بتوسخ نتي إمباسيز دلخاية طلباتن حتوتاتن زمانو بزتقلبو مسالات أتات تكنولوجي كتحتتن قبر ملسك تركبن سلازي تخل قدن كاب كل جافاتتا ختما نابتي إمباسي بمخاد أبه من دقت تكال زلو سليدو حبريتا مرأي كم قديتا زتقلب مسرح بمغانو ناسر رحو آد هيوام زنقفون وحداتا يكونون نقل مستي إمباسي قربت زلوهم كونا مسكال عبالاتنا زقود آد هيبنا مبرهين مركابس قبرنا يزعرتات زاقيت أسلتن إرتراب تسعن حد الناس أنتا كابت تقونات أفن دحارة بعد سابا إمباسي تخفي تقوان تنبرة دحيرو قل مسمي جمار كينات بعد ما أقل ولوتو دو كبل كم استقبر يذكر أبي كل تشحن 10 شمون تندما مسممتع دكتور أبي أحمد نابسطان التي إمباسي داغماي كم استقفتي فلت انتقنا دحر مفران وعلى بريتوريا زمدنا هقدافن بلتقنا بمحر فافون اتفتاتو درت كوين يقتلالو اتي عبي كبابي 6 كيلو كسرح مخانو استناقرالو حدشن معبلون إمباسي إرترا أمنا مساراتو إسياسن أبين أبستراقبو لكوان تتنابرالو هتامو خمزي إلا أب قمت بمتاو أب كزيون هالكي بروباغاندا استقبرو مخانو قلقلا أب إتبي أزمة دبرم إرتراوان تقامتي بوليتيكا إسخاخرو إثيوبيا نجبت كسيسا جبت مس إرترا سممع مقعزة بحري مخطة ماسعيبو نتي إثيوبيا بسلاموي من قد أفتق بحري نمركب تجبر زلات عرتات نمدخمن أغلبهم حبرسب عالم نمزنا بالن تنقص كم زلات فينا منيستر قدات وصاي إثيوبيا أمباسادر نبيات كيتاتشو كسيسو إتا أمباسادر بحمس عسران حدين جنبوت كل تشحن عسران شناب زهبو غازيتا أو مغلطي بوليستات جبت نتابع قرن أفريقيا زلو مرقق أن مزرق زعلمة تاريخاوي دحر بايتا خمزلو طايسو وسيخو دما ولا كا جبت دبلوماسياوي عرتات أنا متعنق أفت في التنين تهلوت حتى تبتصحنة أفتق بحر إثيوبيا جن دحريت كملس كم زي كلاس ميرو أبز غرب أول منستر قدات وصاي قبطي بدر عبد العتين منستر موقع عزيات هاجر كامل قالوا وزيرنا بأسمر عودة أبز جبر الأوان بس ملاخي مرحي إيرترا إسياس أفورك بمرخب نودبات قبطن إيرتران بقيح بحر زرخب ناي مرخب موقع عزيا مسمر كهانسو كم سسمام عزفلتيو أبتوان تأتان محدران كأيح بحر نايتن أبقى ماقمتي بحر زلو هاجرات تترايف ولي حلافنت كون كم زلو زقلت منستر عبد العتي أتان أبقى ماقم بحر زي ركب هاجرات كن مسك أيح بحر أبستا أساس رزقون يهون سممعات كساتفا مسل كم زي باللنجليت من باري ذكر لعلو تسبب سلطان إثيوبيا هاجرهم نايجزار صحي لبحر خطط أيس مخانان أبقى أيح بحر وتهدراو مع عسكرنا مركب حلم استراتيجيكاوي قدام نت كم زوهابون بيت رجاجامي كجلت خلو سبب سلطان إرتراجن أيح بحر نايجا ماقم بحر هاجرات رح مخان بمجلس نمرجت إثيوبيا بتريك نتقويم تنيحهم إثيوبيا بترخ التشحن 24 مستاكاب صوماليا تفليا ناتا رأس من حدر أو إجازة لا صومالي لاند سممع تتقامنت بحري تفراري معنيرا أنتو خانة صوماليا تسممع نلؤلاو النتيزة هسي بمبال سلسة قامتو أبايتاك تكبر أيك على نزلو أتي أمونغو إثيوبيان جبت انتفت إرزولو وطرون مستناوي حوان زنحي عابي قدب هداسي إثيوبيا استأساس رمخاني سقلت باز مخاني عدما جبت امسي إرترا سودان صوماليان جبوتن دبلوماسياوي زمدنا أتحيي الكامزلا تسبت المونيترن بيبسني ملكتو
أب مرجع إثيوبيا 5 مليون مرضتي كساتفو تثبيت تجيرو أب شوعي حفشة مرجع إثيوبيا على 5 مليون مرضتي كساتفو تثبيت تجيرو خمسلو من قصام عكن زينات هاجرك الحين أتمرجع أنا بوليتيكاوي مسرح رئيسي كونس باو تساتفو عام من قصتي تكلاو دلونتن هاجراوي حدنة النمرئيز على تاريخاوي قطامي كم خونيس كل زلو إذا بأفريقيا كابز كايرو عبيت مرجعات حدا كون تثبيت تقبر الله هاجرام مرجع نتال علي 230 مليون حزب زلو إثيوبيا ديمقراطية وقعزانا بحدش معرف إن ختساجر كحجزا كم خلي زربلو يزربلو لا يخن برأتي عبايت زر أزلو كنتات بزعبا كونت نايت علامة سكفتات أبجيسلو كم تجريز أمثلة كللات عبتمرج أمول بملو أبزي ساتفالو زلو أقطامي كمون أبجل كبابتات كل الأمحرة زرعيو زلو نايت تبدوهات مستيك ساب 5 مليون مرستيك ساتفو كم زخلوز جلس تثبيت زي قادم خانو تعذبتي قلتو أبي مونغو مزغوباتن بچبوت كساتفو زخلو مرسن زلو فللي سفيح مخانوز تقصو تم تعذبتي أبستفل عليه كبابتات تهاجر زرعي زلو زي مرققات مزن بالاتن نايت بتصحنت عنقفاتاتن قصري زاد مصو سبات كقدل كم زخل يحبرو أبي إثيوبيا زكايد مسرح مرجع مس بحري سلف بلصقنا مرحتن بمتححز فتحوي ديمقراطياوي ناصان لعلنا حقن زخبر كوينو كحلف زلو تخلو زو حدا مخانو بركت زبلو تنتنت بوليتيكان زيغاتات تهاجرن يገልጸው بريزيدنت ويليام روتو وغانادادين من كاي وسينو بريزيدنت كينيا ويليام روتو ابتا هاجر زغاطمه تقاوموتات مغعزيان زسعبو حيال حزباو نوص سيعيبو وغانادادي كقنس مخانو افليطلو اتا ماخلاي مبرق زكايد زلو كينات عالماوي قرر نادي بمعنقف وغاتات كنهر غيريوم ابيز حلفه حيدت معلتات اب كتما نايروبن كالوت كبابيتاتن استخايده تقاومو ناب ግጭት كمرح بمخالو بوحدو هيوت 4 سبات كطفق كلو لعلي 37 دما كم زقسلو صبصبات يحبرو أتي بسنكي نهري واغانادادي زتلعالي هاجراوي تقاموتات موقعزيان نمنقدتات عزيون نمعالتاون اتفتات هاجر أسانا خيلونيو بريزيدنت روتو نوتي تساقطن منكاي واغانادادي بشوعات ميتاويت وي 10 شيلينج كنكي عزيزلو منقص كينيا نتوسخ واغا بمخنات دقاوي تقامات كينات ماكلاي مبرق مخانو يقلت اكوان تهالو تقام تغن منقص يقبري بموسخ يكبلي مقوتو مهلاو صابصابات يحبروم إذا خمدي لخلو فيدريشن هزباو موقعزيا كينيا دحرزة منبري بيت منغستي ستيت هاوس آدما ندادي كوكوارت واسينو محبر وننتي ما توتا حويسو فيدريشن تلات هزباو موقعزيا مس بريزيدنت ويليام روتو اب منبري بيت منغستي مونباسا دحرز قبرو لعلواي درجة أخيبا نتيب درجة هاجر زكايت نبرا آدما ندادي دو كبل واسينو لهم اتوم اوبريترات نزو سانمس بريزيدنت بعزو معزو دحر مزرابهم دحر قرب جزي زفلت خينهم منغستنا عود موقعزيا زتسألون نوي حوان زنحو قريتاتاتنا مفتاح كم سسما معه أفليتهم بريزيدنت محبر وننتي ماتاتو كينيا ألبرت كاراكاتشا نام حدار نيروبي جونسون ساكاجا نتي دردر بمدقاف نيدو أبي أوان أدما أو راجاتات رؤياتاوي كم سانون قليزو أبزا هاجر سلام كلو ندلي نقدميت ما انتي كنسوكم دما حدا خنكاون ندليلو كاراكاتشا أتي أقاريس ناز نبرنا أدما ملو بملو تسرجيو إنا نبل زلنا كبلون وسيخو قليزو تقامت دبوب سودان اب تنزانيا زتيو اب تنزانيا كتما دار السلام عبيت تقامت جوجلات دبوب سودان زساتف لعلوي درجه مدرخ من مخخر اخيباتات يكايد كمزلو صبصاب راديو تامازو جحبر اتي اب تنزانيا زكايد زلو زتا اكل نايتي اب 2018 اتغباب راس من سلام دويلو اب زلوان نخلو زحقف مسرح سلام دغماين متنسا زكايد زلو صعر مخانو صبصبات يملختو اتي مدرخ من مخخر بحالت بريزيدنتات تنزانيا نبرن لو خبرت افريقيا اب قداي دبوب سودانن جاكايا كيكويتيو زكايد زلو اتمس نفس وكف كجله ببينو زكايد زلو اخيباتات ب21 جنبوت جمر غينو لو مع 42 جنبوت كزازم تثبيت يكبر ابتا خيبات تساتفت زلو ودبات بباغان اموم زمرح سمور حزباوي كيدان بجنرال توماس سريلوز مرح كيدان من قصاصات تقاومت دبوب سودان مس دكتور ريك ماچارز تسلفه حزباوي حرنتاوي من قصاص تقاومت سودان حزباوي تمرتني سيفيلاوي كومون بغابرييل چانغز مرح فيدرالوي ديمقراطياوي سلف مخانم تغليصوم اتي من خخار حبرت افريقيا بوليتيكاون تاونكنا تدبو سودان بزبلص انا مردان ابتا هاجر زغاطمم زلو بدهوتات نابسلا كوسدو زخول منقدتاتن بزملكت ريتوتات تقامتن مأكابن زعلم مخان حبيرو دحر ذا أخيواتات لو حبرت أفريقيا كيكويتي بدهوتات دبوب سودان بخمي كم زفتحن نقدات سلام دبوب سودان بخمي بزبلت أقرب كم زقلن ملؤ سئلي كل ويلو
ኪኩዌቴ ኣብ መጀመርታ ወርሒ ሚያዝያ ንሰለስተ መዓልታት ዝጸንሕ ተልእኾ ኣብ ጅቡዕ ዑደት ኣካይዱ መንባሩ ዝዝከር እዩ። ካብ 2005 ክሳብ 2015 ራብዓይ ፕሬዚደንት ታንዛንያ ዝኾነ ኪኩዌቴ ኣብ ወርሒ መጋቢት በኣቦ ወንበር ሕብረት ኣፍሪቃ ላዕለዋይ ወኪል ቀርኒ ኣፍሪቃን ቀይሕ ባሕርን ኮይኑ ተመዚዙ። ኣብ ደቡብ ሱዳን ድማ ፍሉይ ስልጣን ከም ዘለዎ ዝፍለጥ እዩ። ኣብ ዞባ ሂራን ሶማልያ 26 ዕጡቃት አልሸባብ ተቐቲሎም ትካል ስለያ ሶማልያ ምስ ኣህጉራዊ ምሻርክቲ ብምትሕባር ኣብ ዞባ ሂራን ኣብ ዘካየዱ ዝተዋደደ ወተሃደራዊ ስርሒታት 26 ዕጡቃት አልሸባብ ከም ዝቐተለ ጸብጻባት ይሕብሩ። ኤጀንሲ ሃገራዊ ሰላያን ጸጥታን ሶማልያ ሎም ዓርቢ 22 ግንቦት ኣብ ዝሃቦ መግለጺ እቲ ስርሒታት ኣብ መሃሰ ሙካይልን ሻውን ዝርከባ ማዓስከራት አልሸባብ ዒላማ ዝገበረ ኮይኑ ዕጡቃት ተኣኪቦም እኩብ ኣጽዋር ብምሕንጋጥ ንመጥቃዕቲ ኣብ ዝዳለውሉ ዝነበሩ እዋን ከም ዝተፈጸመ ገሊጾም። እቲ ፈላማይ ስርሒት ኣብ ከባቢ ማዳክስያ ወይን ኣብ ኣውራጃ መሃስ ተኻይደ ኮይኑ ኣብቲ ቦታ ዕጡቃት አልሸባብ ይንቀሳቐሱ ምንባሮም ሓበሬታ ኒሳ ይረድእ። እቲ ትካል 14 ዕጡቃት ከም ዝተቐትሉ እቲ ጉጅለ ንውጥንን ምሕባእን ዝጥቀመሉ ዝነበረ ቴንዳታትን መዕቆቢታትን ከም ዝተቃጸሉን ሓቢሮም። ካልኣይ ስርሒት ንሙካይለ ዒላማ ዝገበረ ኮይኑ ኣባላት አልሸባብ ካብቲ ትጉጅለ ሙታ ኣባካዳ ዝብሎ ኣሃዱ ንሰላማውያን ሰባት ከሸግሩን ኣብቲ ጽርግያ ፍተሻታት ከካይዱን ከም ዝጸንሑ ገሊጹ። እቲ ትካል ኣብ ስርሒት ሙካንን አልሸባብ ዝርከብዎም 9 ዕጡቃት ክሞቱን ከሎ ካልኦት 16 ድማ ቆሲሎም ኢሉ። ኣብ ሻው ዝተፈጸመ ሳልሳይ ስርሒት መኽዘን ኣጽዋርን መጸገን ኣጽዋርን ከም ዘዕነወ ኒሳ ገሊጹ። እቲ ትካል እቲ ጉጅለ ዝጥቀመሉ ዝነበረ መኪና ከም ዘዓነወትን 3 ቴክኒሽያናት አልሸባብ ከም ዝሞቱን ሓቢሩ። ኒሳ እቲ ስርሒታት ኣካል ናይቲ አልሸባብ ኣብ ማእከላይ ሶማልያ ኣብ ልዕሊ ሲቪላትን ዒላማታት መንግስትን መጥቃዕትን ንምውዳብ ዝካየድ ዘሎ ቀጻሊ ጻዕሪ ምዃኑ ገሊጹ። ብኻልእ ወገን ኣብ ወሰን ከተማ ባይዶ ኣብ ልዕሊ 15 ዕጡቃት ከም ዝተቐትሉ ተሓቢሩ። ናይ ፕሬዚደንት ግዛኣት ደቡባዊ ምዕራብ ዓብዲ ያዚዝ ሓሰን መሐመድ ላፍታ ጋሪን ኡምናት ሓይልታት ኣብ ወሰን ከተማ ባይዳ ኣብ ዝርከብ ማዓስከር ባርዋኣኮ ተዋጋእቲ ምልሻ ሳል ባላር ቁጽሪ 2 መሻርክቲ ዕጡቃት ጉጅለታትን ዝነብሩሉ መደበር ናይ ለይቲ ስርሒት ብምክያድ 15 ዕጡቃት ከም ዝቐተሉ ጸብጻብ ባይዳ ኦንላይን ይሕብር። እቲ ሓይሊ ኣብ ዘውፅኦ መግለጺ እቲ ስርሒት ኣብ ልዕሊ እቲ ምልሻ ከቢድ ጉድኣት ከም ዘውረደን ልዕሊ 15 ተጋደልቲ ክሞቱን ከሎ ካልኦት ሓያሉ ድማ ቆሲሎም ክብል ገሊጹ። ንማዓስከር ባርዋኮ እውን ሙሉእ ብሙሉእ ከም ዝተቆጻጸርዎ ገሊጾም። ነቲ ስርሒት ዝመርሑ ሰበስልጣን እቲ መጥቃዕቲ ኣካል ናይቲ ኣብ ግዛኣት ደቡባዊ ምዕራብ ዝርከቡ ግዛኣታት ዳግማይ ንምቁጽጻርን ጸጥታት ዞባ ንምሕያልን ዝዓለመ ቀጻሊ ጻዕርታት ምዃኑ ገሊጾም። ክቡራት ተኸታተልትና ንሎሚ ዝተዳለዉ ዜናታት ተዛዚምና ኣለና። ሰላም።